في إحدى القرى الصغيرة كانت تعيش فتاة جميلة تدعى بيل مع والدها، وهو تاجر بسيط ولكنه محب لها. بيل كانت معروفة في القرية بجمالها وطيبتها، ولكنها كانت تعتبر غريبة بعض الشيء لأن اهتمامها كان منصبا على القراءة والكتب، على عكس باقي فتيات القرية اللواتي كن يهتممن بالزينة والزواج. بيل كانت تحلم بمغامرات عظيمة وحياة مختلفة عن الحياة الهادئة التي عاشتها في قريتها الصغيرة. في أحد الأيام قرر والد بيل الذهاب في رحلة تجارية إلى المدينة المجاورة، وبينما كان في طريقه اجتاحته عاصفة شديدة أجبرته على البحث عن ملجأ. وفي طريقه وجد قصرا ضخما ولكنه مهجور، فدخل بحثا عن مأوى. القصر كان يبدو غريبا، لكنه كان مليئا بالطعام والدفء، ما جعل والد بيل يشعر بالارتياح. وفي أثناء خروجه من القصر رأى شجرة ورود جميلة، وقرر أن يقطف وردة ليأخذها معه إلى بيل، لأن بيل كانت تحب الورود. لكن بمجرد أن قطف الوردة ظهر أمامه وحش مخيف. الوحش الذي كان في الأصل أميرا قد تعرض إلى لعنة جعلته يعيش في هذا الشكل الوحشي البشع. غضب الوحش من والد بيل لأنه أخذ شيئا دون إذنه، وقرر معاقبته بالسجن في القصر. توسل والد بيل للوحش وقال إنه فقط أراد إحضار الوردة لابنته. بعد تفكير وافق الوحش على أن يطلق سراح والد بيل بشرط أن تأتي ابنته بيل مكانه وتعيش في القصر. عاد والد بيل إلى المنزل بحزن وأخبرها بما حدث. بيل التي كانت فتاة شجاعة ومضحية قررت الذهاب إلى القصر بدلا من والدها. عند وصولها إلى القصر كانت تشعر بالخوف والقلق بسبب مظهر الوحش، لكنه رحب بها بطريقة غير متوقعة. ورغم هيئته المخيفة كان الوحش يعامل بيل بلطف واحترام، وسمح لها بأن تعيش بحرية في القصر وأن تفعل ما تشاء. مع مرور الوقت بدأت بيل تكتشف أن الوحش ليس كما يبدو. كان يخفي خلف مظهره الوحشي قلبا طيبا وروحا محبة. كانت ترى جانبه الإنساني من خلال اهتمامه بها وحواراتهما اليومية. ورغم اختلافهما بدأت تنشأ بينهما علاقة صداقة قوية. الوحش كان يتحدث عن حياته القديمة وعن اللعنة التي جعلته على هذا الشكل، وكيف أنه بحاجة إلى حب صادق لكسر هذه اللعنة. بيل التي كانت تشعر بالحنين إلى والدها طلبت من الوحش السماح لها بزيارته. لم يكن الوحش يرغب في فراقها، لكنه وافق على ذلك كدليل على محبته لها. قبل أن تذهب أعطاها الوحش مرآة سحرية يمكنها من خلالها رؤية ما يحدث في القصر عندما تكون بعيدة. عادت بيل إلى قريتها حيث استقبلها والدها بحب وامتنان، لكنها سرعان ما لاحظت أن قلبها كان يفكر باستمرار في الوحش وفي الأيام التي قضتها معه في القصر. بينما كانت بيل في قريتها بدأ الناس يسمعون عن الوحش والقصر، وكان هناك شخص يدعى غاستون، وهو رجل مغرور كان يحاول باستمرار الفوز بقلب بيل، لكنها كانت ترفضه لأنه لم يكن يناسب تطلعاتها. عندما علم غاستون بوجود الوحش استغل الفرصة ليقنع سكان القرية بأن الوحش يشكل تهديدا لهم. قرر جمع مجموعة من الناس للهجوم على القصر وقتل الوحش. أثناء هذه الأحداث رأت بيل في المرآة السحرية أن الوحش في خطر وأن غاستون يقود الهجوم. شعرت بالرعب والخوف على الوحش وعادت على الفور إلى القصر لإنقاذه. عندما وصلت وجدت الوحش قد تعرض للإصابة خلال القتال مع غاستون، وكان على وشك الموت. ركضت بيل إلى الوحش واعترفت له بحبها الحقيقي، وعندما فعلت ذلك تحققت النبوءة القديمة. فبمجرد أن قالت بيل تلك الكلمات من قلبها بدأ الوحش يتحول ببطء إلى أمير وسيم. لقد كسرت اللعنة بسبب الحب الحقيقي الذي نشأ بينهما. بيل التي لم تهتم بمظهر الوحش الخارجي من البداية أدركت أن الجمال الحقيقي يكمن في الروح والقلب وليس في الشكل الخارجي. وعندما عاد الأمير إلى شكله الحقيقي كانت بيل قد وقعت في حبه بالفعل، ليس لأنه أمير وسيم، بل لأنه أظهر لها قلبه الطيب وأخلاقه النبيلة. في النهاية تزوج الأمير بيل وعاشا معا في سعادة دائمة. وبهذا تعلمت بيل أن المغامرات التي كانت تحلم بها لم تكن في الكتب أو الأماكن البعيدة، بل في قلوب الناس الذين يملكون الحب والطيبة.